اهلا اهلا. النهارده حلقه جديده من ثاندر كونكتس في الامارات. ايه يعني المميز عن شركه بالمز؟ أهم الشركات الرياضية على مستوى العالم بالضبط. لو غمضت عينك كده ومتخيل بالمز كمان 10 سنين، لا، بدون ما أغمض عيوني I know where we're gonna be 10 سنين. الرياضه والاستثمار هم حق لكل حد. الرياضة والاستثمار والعلام. احنا كعرب هنكون عايزين نستثمر في شركات عربيه، احنا المتحكمين في اسواقنا. النهارده مع اهم الشركات المدرجه في اي دي اكس. طول عمري كنت مقتنع ان اكتر ناس بتشتغل هم الناس اللي في الستارت ابس اللي زينا، لحد ما قابلت الراجل دوت. ما نعرفش هو بينام امتى ولا بيصحى امتى، هو على طول عنده ميتنجز، على طول عنده شغل، ويا دوب بنعرف نزنق نفسنا ما بين ميتنج او التاني عشان نعرف نقابله. فؤاد، بتشتغل كام ساعه في اليوم؟ not enough. not enough. not enough hours، ولا هو ما فيش ساعات كفايه ليك؟ بدنا يوم أكبر، بدنا يوم أطول، بس هاي بركة الحمد لله رب العالمين. ممكن اقول لك حاجه، ما اعرفش هتاخدها ازاي، بس انا اول لما شفتك والله بقيت افكر دلوقتي ثاندر في الامارات اي حد ممكن يفتح حساب، يستثمر، يحط فلوس and then you and your team are working around the clock للناس دي. وما عندنا مشكلة، هذا الشيء بيسعدنا. It's a very empowering concept. لا بالعكس، ليه بدنا نزعل؟ هذا الشيء بيسعدنا. احنا هذا التكاتف اللي بيجي من رب العالمين. احنا لازم نوع، احنا تعرفنا بعض من أسبوع صح بس obviously you did your homework. صح. يعني صح ولا لا؟ يعني عندك فكرة كويسة عن بالم سبورتس. انت عارف، حته ان احنا طول عمرنا بنشتغل عشان خاطر نعمل فلوس. Yeah. كونسبت ان فلوسك ممكن تشتغل لك. يعني انا اول لما هشتري اسهم في بالمز، you and your team are working for me. وهي كل الكابيتال ماركت، منظومه الكابيتال ماركت، انه في ناس عم بيشتغلوا لها. احنا ازاي اقنعنا فؤاد ان هو يعمل انترفيو؟ we bought some shares and then خلاص he can't say no to his shares. انا لازم اساند انا لازم اساند. ممكن تحكي قصة فرقت معايا انا شخصيا لما كنت بتحكي لي ازاي في 2010 قررت ان انت تتعلم عربي؟ طيب، الواحد مش غلط يعترف بغلط عمله او بعدم معرفه شيء من الدنيا، لان احنا مش كاملين، ما حدا كامل. انا مع الاسف الشديد المدرسه اللي كنت فيها بالعراق ما كان فيها عربي، وطلعت من العراق دغري لكندا على الجامعه، على المدرسه هاي سكول، ديد جريد 12 و 13، واي ونت الحمد لله جاني قبول على يونيفرستي اوف تورونتو. ما في عربي بالبيت، ما كنا نحكي عربي. عشت بكندا 11 سنة ما نحكي عربي. كنا نسمع كم غناية هون هناك، كنا نقرا قرآن زي اكننا ثيرد لانجوج مش سكند لانجوج. وجيت على البنك المركزي ب 2001 my English language was an asset to me. You have to remember this is 25 years ago. فما كان في داعي او ما كنت انا احس انه في مساس انه اتعلم عربي. زور ام انجلش، كل حكايتي انجليزي. حتى في بعض الاخوان والاخوات كانوا يتضايقوا ويفكروا انا بتصنع اللغه، انه انا بحكي انا عربي، انا اصلي عربي بس بحكي انجليزي. بس that was never the case يا احمد. مرت الايام 2010 نقلت من ابو ظبي للكويت، اشتغلت عند ست فاضلي، كانت تشير بيرسون، ست ماهر الغنيم، سيده ماهر الغنيم، one of the leading women entrepreneurs بالشرق الاوسط او بالعالم. She was in Forbes magazine many times. I was there as a senior vice president ماسك البروكرج كأوله. هذه الحمد لله ترقينا وصلنا مسكنا البروكرج والريسيرش او became an EVP والحمد لله رب العالمين. بس ارجع للعربي. ماهر الغنيم الله يذكرها بالخير طلبت مني على العربية، على القناة العربية، كان عم بيعملوا انترفيو على السوق المالي الكويتي. طبعا انا اكيد هاد صرت تعرف عني احمد، ما بتردد، يس انا بروح عاود انا جاهز. رحت لهناك متوقع انه انا كان احكي براحتي وفيني احكي انجليزي وعربي زي ما انه عم نحكي هلا. مع الاسف الشديد من كل 10 كلمات كنت احكي 9 انجليزي. حسيت المدير اللي عم يدير الحلقه ما ارتاح، لان احنا قناه عربيه لازم نحكي عربي. اي كودنت، ما قدرت. فاخذت على عقل انه ادرس واتعلم عربي واتقن اللغه العربيه باسقاطي. You have to remember عم بحكيك هذا ب 2010، انا اليوم عمري 53 سنه، فانا كان عمري هذيك الايام 37. It's not easy ترجع تدرس، بس انا ما ترددت ورحت استعنت مدرس لغه عربيه، وصرت اقرا جرايد واشتري كتب عربيه، ولليوم بعدني بشتري كتب عربيه. واسمح لي to take advantage of كرمك بالوقت واعطي مسج لكل مين يسمعونك، لمشاهدينك ومتابعينك. القراءه كنز. انا الله اكرمني 3 بنات توأم الحمد لله رب العالمين. من grade 7 onwards طلبت منهم يقروا
كتاب كل اسبوع. بلشنا كل شهر، بعدين كل اسبوع. اي شيء تحكي عن الزيولوجي، عن الطبخ، عن الانفايرمنت. القراءه لا تثمن على يعني على التنميه الثقافيه والعلميه thinking your thinking expands. فانا اخذت هذا التحدي، والحمد لله رب العالمين. انا بدك تحكم على العربي تاعي انت هلا. 10/10. طيب هاي قصتي بالعربي. لا انا لو في اي حاجه ممكن نحاول نحكيها للناس على قد ايه انت متفتح انك تتعلم حاجه جديده، انك تجرب حاجه جديده ونفهم اكتر واحنا بنتكلم على بارمز. مفيش قصه اقوى من ان انا يبقى عندي 37 سنه واقرر ان انا هتعلم لغه جديده. لازم. والله انسبايرنج. الله يسلمك. والله انا دلوقتي قابلتك هنا على في الرينج، نعم. بالجيم التحفه دوت، الله يسلمك. وانت سالتك ايه يعني المميز عن شركه بارمز. اذا بدي احكي لك انا شيء بالبند العريض، بالم سبورتس اليوم اهم او من اهم الشركات الرياضيه على مستوى العالم. بالضبط. اوكي. ليش؟ هتسألني ليش؟ اليوم بالمز الرياضيه تعد اكبر شركه تدريب بالعالم. ما بعتقد في شركه عندها القدره ان تدير عدد المشاريع اللي احنا بنديرها يوميا، وندرب عدد المدربين اللي بندربهم يوميا باماكن التدريب اللي بندرب فيها يوميا زي بالمز الرياضيه. المدربين ولا التلاميذ؟ مدربين، متدربين، اماكن التدريب. اوكي. لما نحكي عن المدربين، بالم سبورتس في اكثر من 2800 مدرب يدربوا يوميا. بالمز الرياضيه كل يوم بتدرب اكثر من 240 الف اماراتي كل يوم، every day. عدد الحصص بتعدى 3 مليون حصه بالسنه. 3 مليون حصه بالسنه. بالسنه. فاون افريج هي سمعت 365 لكن 1000 حصه. هاي بس هيك اسم العرب. بالمز الرياضيه بكل فخر واعتزاز هي المشغل لاكبر مشروع تدريبي عرفه العالم بالوقت الحالي، مشروع التدريب المدرسي للجيتسو سكول تريننج بروجرام. بندرب أكثر من 150 ألف مواطن إماراتي وإماراتي بمدارس اللي تابعة لوزارة التربية والتعليم كل يوم. بالم سبورتس هي الشركه الوحيده المدرجه في البورصه في مجال الرياضه في الوطن العربي. I think إمينا ما في غيرها. إمينا. يمكن سمعت أنا مرة في شركة سعودية إلى ميول رياضي، بس أنا بعتقد كسبيشالايز سبورتس كومباني أول شركة أدرجت بتاريخ الأسواق المالية العربية بالمز الرياضية ب 2016 ديسمبر. وانت كنت دايما بتقول ان الرياضه ما بقتش رفاهيه. لا، بطلت رفاهية، الدنيا اتغيرت. أنا بعتقد الرياضة اليوم من ركائز الاكتمال القوى البشرية بأي دولة طامعة أو طامحة أنه تتريد أمورها الاقتصادية والسياسية وألخ. الرياضة جزء لا يتجزأ من بناء مجتمع قوي قادر على تحمل مسؤوليات المستقبل ويقود بلده تحت رؤية قيادته وين ما يكون. هسألك أكتر عن تاريخ وإزاي بدأت، بس قول لي أنا صح ولا غلطان. الرياضة والاستثمار ما بقوش رفاهية ولازم يكونوا جزء من حياة والهابيتشوال لايف ستايل بتاع أي حد دلوقتي. 100%، ولازم تكون جزء من رؤية. ما أنت عم تحكي عن أشياء that mobilizes people. هاي أنا وأنت ما فينا نعملها. You need governance. صح. You need حوكمة. You need سلطات تشريعية، وأهم من هاي you need تشجيع. إحنا طب ليش مشاريع الرياضة بدولتنا ماشي بهالسياق، مع إنه إحنا بنطلع على البوبيوليشن مقارنة مع بلدان تاني مش هالعدد الكبير، أو إذا بنطلع على عدد السنين اللي مرت منذ إنشاء دولتنا مش مقارنة مع بلدان تاني إحنا جداد. ليش هالمشروع ناجح عنا؟ ليش الرياضة أثبت جدارتها بإنماء أو إسهام ببناء مجتمع قوي؟ قيادتنا الرشيدة was ahead of their time، عارفين وين رايحين. طب فؤاد احكي لنا كده بدأت ازاي الشركة دي؟ بالمز الرياضية أنشئت لهدف. It was a response for a goal. One sentence غيرت
مجرى الرياضه بالدولي، وغيرت مجرى الجيتسو بالعالم. الله يحميه رئيس الدولة اليوم الشيخ محمد بن زايد يعطي الصحة والعمر. Back in 2008 I believe he made a very pinnacle statement. If I invest in my son I invest in my country. شوف يعني التناغم بين القيادي وشعبه ما بتلاقيها بكتير بلدان. احنا جدا محظوظين. شو هاي الجملة يا اخويا؟ His Highness الله يحميه لاحظ بعض الامور الرياضيه على one of his sons، ولقى انه رياضه الجيتسو الى فوائد عده. واذا انا بدي اسرد لك الفوائد كثيره، انا بعطيك 3 و4 وانت لحالك اي ثينك والمشاهدين الكرام راح يعني they will be able to capitulate ليش الجيتسو. self confidence you need it. self defense we all need it. respect we all need it. commitment كلنا بدنا اياه. بعدين هيك مزايا اكثر. فب 2008 هاي الجمله طلعت. ب 2009 بلش برنامج بايلوت. 2010 بايلوت بقى كم مدرسه كم مدرب من المدرسين. 2011 كبر المشروع وتوسع وفاتوا على قطاع القوات المسلحه. 2011 انشئت بامز الرياضيه. فكل إشي بشركه بامز الرياضيه له سبب. ما تستثمر ولا صرف ولا بذل جهد الا ما كان له سبب. ف 2008 من طفل عرف تأثير الجوجوتسو على طفل للنهارده His Highness one of His their Highness yes للنهارده 240 ألف طفل بيتمرنوا كل يوم الصبح. 240 ألف إماراتي train every single day jiu-jitsu. How do you feel about it? proud fulfilled محظوظ سعيد جدا فخور بالإنجازات اللي إحنا عم نكون جزء منها. هاي ما فيها. ممكن حاجه الناس كلها تبقى مهتمه بيها، ازاي حصلت النقله النوعيه في يو اي واريورز؟ شوف كثير من الناس يا احمد بيفكروني انا بس بشتغل بيو ووريرز. شغلي يو اي ووريرز. فؤاد يعطيك العافيه. احنا اليو اي ووريرز بالنسبه لنا is an unwinding game. It's our relaxing game للتيم. بس لإلي اصعب شيء بعمله بالبالم سبورتس. اليوم الووريرز اذا بتسالني مثلا اعطيني جمله اوصف لك الووريرز it is where dreams are made. فالووريرز بالنسبه لنا تعال مش بكره بالم سبورتس انا بعطيك 50 برنامج بيشتغل فيه وبقول لك الوريورز صف بتلاقي كلنا بوريورز. We love the warriors. ب 2000 this is exactly how it happened. لا يعني بزيرو مبالغه. 2018 ديسمبر كريسماس ايفنينج عبد المنعم بحكي معي ساعات عم بنمنهاش بحكي معي كان برا البلد. فؤاد we need to rejuvenate ابو ظبي warriors. طبعا انا يمكن الرد الطبيعي لي شو طم yes I'll do it done. طبعا I have no idea what he's talking about. It's like 2 in the morning. كنت I was بعمل I think كان في NFL game ولا في شيء كنت بحضره يعني انا I don't sleep as you could tell. قلت له خلص done I'll do it. قلت له اعطيني 6 months. قال لي الشهر الجاي. قلت له اوكي حاضر. I looked at Abu Dhabi Warriors. I don't know إذا أنت بتعرف أبو ظبي Warriors أسست 2011 كجزء من الاكتيفيتيز تاع اتحاد الامارات للجيتسو. من 2011 ل 2018 انجزوا 4 بطولات، 3 بالدولي و1 بتايلاند الاوسط. فاحنا حلمنا اذا هن عملوا 4 ب8 سنين 9 سنين انا شغلت واني جهاز حكومي اتحاد. احنا شركه صغيره at that time you have to remember 2013 ما طفرنا هالطفره. كان الدخل تاع الشركه 320 300 مليون we're not that big. ده ايراد الشركه كان ساعتها 100 مليون اللي هو النهارده مليار وي 300 مليون كنا هلا مليار وشوي يعني طبعا يا وكان كم موظف كان عندنا هديك ب 2016 لما حكينا ب 2018 اي ثينك كنا ما تعدينا 400 موظف. اليوم احنا رح نكسر 20,000. لما طلعت هالوريز السابقين 3 نسخ بابو ظبي ما كانوا معمولين ان كيج، كانوا معمولين ان رينج ولا عربي فيه. I didn't see any عرب I didn't see any East Asians. طب احنا شو فايدتي
لما اعمل بطوله واصرف مصاريف فينا استثمر فيها محل تاني وما حد يطلع عليها، لما لازم يكون في هدف. فلما عملنا اليو اي ووريرز 5 it was 29 جانيوري 2017 بنفس المكان اللي كان يعمل البطولات فيها، believe me بدون اي مبالغه، كنا عاملين احنا قلنا لو بيجي 500 مشاهد بيكون احنا انجزنا جول. I think اذا انا ما غلطان، ان شاء الله ما اكون انا غلطان، تخطينا 3000 فان in our first event. ثاني ايفنت عملناه بعد شهرين. ثالث ايفنت ساعتها عملنا شيء بيحكي معي بقول لي مبروك، اللي قلت لكم الاونر اند ذا بريفليج تغيروا الاسم من ابو ظبي ووريرز ل يو اي ووريرز. احنا كشركه خاصه not easy to have an organization or a part of the organization باسم البلد. you cannot. فهذا زاد من شغفنا على ابراز الاهم والاحسن والماجنيفيسنت. every fight night عندنا is a night to remember. every fight night. بس ما توقعنا يوم من الايام انه نصنف توب 5 والتوب 3 اورجانيزيشن بالعالم. ما توقعنا يوم من الايام انه نكون من اهم الفيدرز لليو اف سي. ما توقعنا يوم من الايام انه نكون على يو اف سي فايت باس. يعني ايه من اهم الفيدرز اليو اف سي؟ من 2020 لشهر 7 من خلصنا يو 62 63 اكثر من 50 محارب لعبوا باليو اف سي بداوا في يو اي واريورز. فيورز. عارف فؤاد، وانت بتتكلم من الحاجات اللي احنا مؤمنين جدا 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 بيها ان احنا كعرب هنكون عايزين نستثمر في شركات عربيه. نعم. عارف لما كنت بتقول لي ان احنا لا، انا عايز مع كل احترامنا للوريورز التانيين، انا عايز اروح اتفرج على ووريورز إلنا يمثلوني. 100%. انا عايز استثمر في شركات يمثلوني. وده عامه كانت حتى بدايتنا بالسوق المصري دلوقتي لسوق ابو ظبي، هو ان احنا نظهر النجاحات والكفاءات اللي عندنا، اللي هو ده اللي انت تعرف تكونكت يس بيه. هسألك سؤال كليشيه شويه معلش، بليز. لو غمضت عينك كده ومتخيل بالمز كمان 10 سنين، لا بدون ما اغمض عيوني I know where we're going to be 10 سنين. هلا ان شاء الله يعطينا العمر والصحه يكون محلنا I doubt، لانه انا بقى مؤمن جدا انه كلنا عندنا رساله نقدمها وفتره ننجز فيها الاوبتيمم تاعنا. واليوم انا متاكد بالسوق في ناس احسن مني يمكن ياخذوا الشركه لهورايزنز جديد. بس انا بكل ثقه بحكي لك بدعم قيادتنا الرشيدي بالم سبورتس ان 10 سنين ما راح يكون اسمها بالم سبورتس. هاي انا متاكد من الحكي. احنا وير مشروع هولدنج كومباني او مشروع جروب. هاي واحد. الفاليو تاعنا will be in the 2 digit billions. ما بستغرب انه يكون عندنا دول ليستنج somewhere. يعني ما بس هاي بعد 10 سنين ما بستغرب. راح يكون عندنا استثمارات برا يس 100%. راح يكون لنا فوت ستيب او فوت برنت in North America 100%. راح نكون authority بالرياضه على مستوى العالم 100%. تفتكر كمان 10 سنين ممكن ابني يروح يتمرن جوجيتسو في مصر؟ بعتقد ابنك في يدرب جيتسو بمصر امبارح، ليش بعد 10 سنين؟ عندكم تواجد في مصر؟ انه بس فينا نتواجد بمصر، عندنا القدره كشركه انه نكون بكره عندكم. والله اول ما قلت حته الكوميتمنت الريسبكت الحاجات دي، قلت انا نفسي ابني. انا حكيت لك confidence. بالظبط. confidence اهم شيء. احنا بنتدرب ليش؟ لما ندرب المدارس وقوات مسلحه وليه بندربهم؟ ديفنس. طب حكينا على الكونفدنس، حكينا على الديفنس دافع عن حالي، حكينا طب انا بدي احترم الخصم. انا لما اتصارع معك بالجيتسو انا بحترمك. I have to know انت لو انا ما بحترم ما بتدرب. هي احترام. في كثير اشياء عندك تايم مانجمنت. انسى كل الحكي. ايوه هيلث صحه. انا اليوم فوق ال50 سنه، فاي مره بروح على الدكتور اول شيء يا اخي بكون شوف يا احمد this is not fair this is a statement. بروح كتفي بيجعني ولا مرشح ولا عندي صداع، العب رياضه. يا اخي بديش العب رياضه. يعني مش معقول الرياضه دواء لكل شيء. بس نو it is important. عشان هيك انا برجع لكلمه انت قلتها وبحييك عليها. الرياضه بطلت رفاهيه. الرياضه جزء لا يتجزأ من حياتنا اليوميه. طب عايز اقول لك حاجه تانية، الرياضه والاستثمار هم حق لكل حد. I love the word. بس ليش بنخلي الرياضه والاستثمار
والعلام. والعلام طبعا. فانا لو بحكي لك بالتدريج العلام صح، الرياضه بعدين الاستثمار. انا موافق. طيب انا موافق. وهل في سن معين يعني ينفع اتمرن جوجيتسو؟ ليه ما سالتني ليش جيتسو؟ ليش مش رياضه تاني؟ شو اهميه الجيتسو؟ واي جيتسو؟ ده سؤال مهم جدا. صح. جوجيتسو هي الرياضه الرسميه لابو ظبي صح؟ It's our national sport. آه. 100%. دي حاجه قويه جدا. بس ليش؟ ليه؟ فيها ميزه ولا رياضه بالدنيا عندها. دي بوكس، دي واتش تايسون، محمد علي، رايت؟ وعمرك شفت البوكسرز واحد وزنه 100 كيلو بيلعب بوكس مع 60 كيلو؟ ما بيقدر. 100 كيلو راح يربح. دي واتش فوتبول، باسكتبول، كوره. صح؟ صح. فينا نلعب نادي الاهلي ولا نادي الزمالك مع نادي للمدارس؟ لا. ما فيك، لانه هاي درجه وهي درجه. صح. صح. الجيتسو is different. الجيتسو normalize power. الجيتسو will give you an advantage no other sport will give you. ما في طويل وما في قصير، ما في ناصح، ما في كبير، ما في عصل، ما في عضل. It normalizes strength. لأن الجيتسو all about technical abilities. الرياضة الوحيدة بالدنيا اللي مهاراتها بتخليك تتخطى الحاجز تاع الجسم بينه وخصم. That's one of أهم معالم الجيتسو. قريت كتاب، بما انك بتحب الكتب، قريت كتاب اسمه اوتلايرز. لا I did not. هجيبه لك هديه. هو Please, thank you. كله عن ازاي الناس مقبولة. ايه. هديتك مقبولة. شكرا والله. والله خلاص قدام الناس هو هجيب لك. اكشلي مش اوتلايرز، ديفيد اند جولايث. هو الكتاب. هو اصلا بيتكلم على قصه داوود معروف. وازاي ان هو كان جسمه اصغر بس استغل كده وكان بيجري وراه وبيجي بالنبله، فهو كان بيستخدم مخه في ان هو يقدر يكسب الاكبر منه. عايز اسالك سؤال. لما بنيجي نبص على، انت عارف احنا عندنا شركه بحوث نعم. في مصر عندها الرخصه انها تطلع توصيات، نعم. واول توصيه طلعتها هي شركتكم الموقره Thank you very هنا much. في الامارات. ازاي الشركه او ايه اللي خلى الشركه تخش من مجال ان هي بتمرن جوجيتسو الى مجال الفاسيلتي مانجمنت والسكيورتي اللي هو دلوقتي بيمثل حتى 50% من ايرادات الشركه؟ الحمد لله بالم سبورتس ما وقفت الكور بزنس تاعها، ما وقفت توسعها بالجيتسو وركزت على شيء ثاني. نو وي ديد نوت. احنا اخذنا عقائد الاقتصاد الحر كالتالي. You and I know your investments in economics. ما عندك لابراتوري. بالفيزياء والكيمياء والبيولوجيا عندك لابراتوري، فينا اروح على مختبر واعمل اللي بدي اياه. بس بالاقتصاد ما في الدنيا بدها تضلها ماشي. فهون لما تاخذ قرار وتوسع شغلك وتوسع النتورك بتاعت الريفينيو تشانلز وتكون على يقين انه هذا ما راح ياثر على شغلك اللي هو الكور بزنس، هاي بدها شغل، وهي بدها فكر، بدها استراتيجيه، وبدك فريق عمل، بدك اداره مسانده، وبدك اهم من كل الحكي شو اللي بدنا اياه احمد؟ بدك السلطات التشريعيه والريجولاتوري بوديز اللي will enable you to do what you want to do as an investor. طب شو اللي بيميز دولتنا احنا اليوم على مستوى الدول كلها؟ الريجولاتوري بوديز اللي عندنا ما بعتقد موجوده اي مكان، واحنا ما عمرنا 500 سنه. يعني we're just celebrated our 50th anniversary. بس لما تيجي وتحكم على السلطات التشريعيه الموجوده بدولتنا والريجولاتوري بوديز والمحافظه على حقوق المستثمر وحقوق صاحب المال، ما بتلاقيها بكثير بلدان. طب لما يكون هذا كله موجود واحنا شركه استثماريه افتر اول، احنا شركه ربحيه. انا ما قلت لك كله عم نعمله هبه، لا I would never do that. بس الحمد لله رب العالمين نسبه وتناسب مع ايراداتنا ومع ارباحنا السي اس ار تاعنا عالي جدا. وهي الحمد لله، هي يعني انا بتشكر مجلس الاداره اللي سمحنا نعمل هالتوسعات بالسي اس ار تاع الشركه. فايش طبيعي انه بالم سبورتس اخذت على عاتقها مسؤوليه وبريشر اكبر من حجمي. فزي ما حضرتك تفضلت، احنا اور بزنس واز جيتسو، بس توسعنا من تدريب نمط رياضي الى 13 نمط رياضي. احنا ما بندرب بس جيتسو اليوم. نو سير وي دونت. جيتسو، موتاي، ريسلينج، فوتبول، سويمينج. احنا عندنا برنامج بارلل لبرنامج تدريب الجيتسو اللي بنسميه اكتيف هاب باماره ابو ظبي. عندنا اكثر من مليون حصه سجلت ب 2025 24. 42% من الحصص للسباحه مثلا، واحنا قادرين نعمل هيك.
بس مشان ارجع لك لمسؤوليه التنوع بالدخل، ورحنا على security guard زي ما حضرتك نوهت على موضوع، بعدين نوهت على موضوع الامن. طب يا اخوي صناعه الامن هي از بيج اندستري، واحنا بالدوله اليوم الحمد لله رب العالمين عندك شركات محدوده العدد، يعني محدود العدد بس مش محدود القدرات. عندك التوب شركه بالبلد اي ثينك ترانس جارد اللي بدبي في عندهم 40,000 امبلوي. ثاني شركه بالدوله مين؟ سكيورتي جارد اللي بامز دي استحوذت عليها بالكامل 2023. والحمد لله رب العالمين مع كل التشالنجز اللي اخذنا. انت عارف يا اخو استاذ احمد دي مش غريبه على عالم الاستحواذ. لما تستحوذ على شركه صاروا 20 سنه بتشتغل على نمط، تيجي تحطها بكيان جديد الا لما يكون عندك هيكابس، وهي الهيكابس بالعالم الاقتصاد تترجم الى نزول او هبوط بالاداء المالي. احنا الحمد لله رب العالمين حافظنا، بل زدنا الريفينيو، ولما كل الناس كانوا متوقعه انه احنا ما نقدر نحافظ على المستوى اللي احنا فيه. فلما تشوف انت من اير فيو از ان انفستر وتدرس اللي عملناه بهاي الشركه، راح تلاحظ انه الشركه مبنيه على قوائم ماليه قويه جدا. وببشرك وبسمح لي اشاركك، احنا هاي السنه من اي دي اكس، من السوق الموقر عندنا بابو ظبي، استلمنا جائزه one of the best financial disclosure company بالدولة. واحنا الحمد لله كشركة يا احمد، لما انت I was in the other side, I was in the buy side. لما تطلع على القوائم المالية انت بيهمك تعرف وين الشركات عم تعلن. احنا كشركة بالخمس سنين اللي فاتوا بعمرنا ما احتاجنا اكثر من 4 اسابيع لنعلن عن نتائجنا المالية الانيول والسيمي انيول. In fact, this year we disclosed our financials on the 19th of January. 19 يوم يعني. لا ما تلعبش 16 يوم، لأن انت عندك اجازات وعندك ويكندز وعندك جاينات. واحنا لو ما مقيدين الاكسترنال اوديتور، احنا هو اور اكسترنال اوديتورز بيج فور ولا listed entity، تتصور احنا نقدر نعلن انه ذا 19th. واليوم بالم سبورتس غير بالم سبورتس 2020. اليوم بالم سبورتس فيها amalgamation او consolidation of 9 financial statements. وقدرنا نعلن ب 20 يوم. فانت بتقول ان هو القطاعات في تناغم ما بينهم لازم وما اثرتش على حتى قدره الشركه انها ديسكلوز والكلام ده كله. لو انا فاهم صح، القطاع اللي هو قطاع الامن دلوقتي تقريبا بيكونتريبيوت ل 50% من ايرادات الشركه، كايراد اكثر من 50%. 54 ويل دان ويل دان حافظ يا احمد. فمعنى كده ان التوسع اللي انتوا عملتوه دوت هو تقريبا ضاعف من ايرادات الشركه، ضعف 100% ضعف من ايرادات الشركه. وفي تناغم فعلا في البيزنس موديل ما بين المدربين وما بين السكيو جايد. شو الاندستري اللي احنا فيها؟ سيرفيس اندستري. اوكي. فانت لما تطلع على الشركات عندك مانيفاكتشرنج، عندك هيلث، مظبوط، عندك سيرفيس خدمي. احنا سيرفيس. عندنا اليوم استثمارات بقطاع الامن اتس سيرفيس. عندنا استثمارات بالتدريس والمدارس اتس اولسو سيرفيس. عندنا استثمارات رح نعلن عنه ان شاء الله قريبا بفيزيوثيرابي وسبورت ريهابيليشن سنتر اند اوبريشن رومز، كمان هذا سيرفيس. احنا ركزنا على السيرفيس اورينتد بروفيجن اللي فيها تناغم مع مهارات فريق الاداره. اليوم احنا عندنا 6 or 7 pillars، بس الحمد لله رب العالمين الهيد اوفيس اليوم بالم سبورتس هو اللي بيدير كل الاوبريشنز بالشركات كلها. ومؤخرا كمان بقيتوا بتعملوا استثمارات في شركات مختلفه، صح؟ نعم. احكي لي اكتر او احكي للناس، انا عارف القصه، اكتر استثمار انترستنج عملتوه اللي هو استثمارك اشتريتوا فيه 50% من الشركه. ممكن تحكي لنا على الاستثمار ده؟ هلا we can disclose this. I don't think في شيء we cannot disclose. شركه اسمها نيرونزو. اتعرفنا على عالم، that's the right name، عالم يعني بسم الله ما شاء الله، الله سبحانه وتعالى كله بيعطينا اشياء. هذا الرجال اعطاه الابتكار وحكى معنا على افكار بده ينفذها، وعرض علينا انه نفوت شركاء معه. احنا كليستد انتيتي I always wanted 51% onwards. للامانه
حسينا انه هذا العالم نعرفه من 100 سنه، يعني امرار الله سبحانه وتعالى بيسر الامور. فاون ذا سيم داي احنا اخذنا قرار نستثمر بهالستارت اب كومباني. المبلغ كان مليون درهم بالضبط. حطينا مليون درهم، اخذنا 51%. total invested was 2+ million. بس احنا يعني initial money we were not considering for many reasons financial. ومن مدة بسيطة جدا 2% of this company were sold for exactly $600,000. 2%. مش محتاجين نتكلم اكتر عن لا. الموضوع ده. والجيم اللي احنا فيه هو بيتقال خبيب ولا حبيب؟ هلا انا بقول حبيب لان بحب هذا الاسم حبيب، اوكي. في محبة. وده برضه استثمار من استثمارات الشركه. اكيد. واخدت قد ايه الجيم حبيب ان هو يبريك ايفن؟ 1 year. عايز اسالك سؤال، ما بيجيلكش اسئله من المستثمرين المؤسسات خايفين شويه من ان يبقى في جزء من ديستراكشن او دايلوتنج البيزنس موديل او دايلوتنج الفوكس الاداره؟ يعني انت بتخش في حاجات كتير قوي، الحمد لله الحمد لله معظمهم دلوقتي ناجحين واكشلي بيرجعوا عائد ممتاز. الحمد لله. هل بيجي لك الاحساس، يعني بيجي لك هذا السؤال، ازاي بتتاكدوا ان احنا ممكن ن- ناخد خطوات ونخش في حاجات جديده من غير ما نفقد الفوكس بتاعنا او تركيز الشركه؟ هذا السؤال له أحقية من أي مستثمر، ونسألنا بس ما نسأل in this capacity or in this paradigm. الحمد لله ما استثمرنا بوقتنا أو إرادتنا أو مالنا كشركة ولهلا ما إجانا مردود ولو معنى. فلو انا دلوقتي استثمرت في بالمز مانجمنت، نعم. انا باخد اكسبوجر لمجال اداره الرياضه، نعم. ومش بس الرياضه الفيزيكال، الرياضه كمان الديجيتال دلوقتي 100%. والجيمنج. باخد اكسبوجر للخدمات سكيورتي اند كليننج and facility managing and facility management. cleaning absolutely. وباخد كمان اكسبوجر للاديوكيشن. absolutely. احنا في كل حلقه بحاول انا استشف ايه الثلاثه فاليو بروبوزيشنز لشركه بالمز، هقولهم لك وقول لي دولت صح ولا غلط. deal. من وجهه نظري اللي انا فهمته، اقوى شركه او اقوى تيم في مجال الخدمات، تيم الرياضية. الخدمات الرياضيه والغير رياضيه. الشركه دي بتعرف تدير اي بيزنس في مجال الخدمات. الشركه دي عندها unmatched experience. 100%. الحاجه الثانيه بتتكلم على او شركه في اندستري وفي قطاع هو قطاع واعد، لان هو دوت بيمثل تغير كبير جدا في ثقافتنا كعرب وفهمنا، قطاع الرياضه والاهتمام بالصحه والاهتمام بالحته دي. فانت في اندستري لو عايز تاخد اكسبوجر للجروينج اندستري دي، الشركه دي بتدي لك او فرصه مختلفه تماما. تالت حاجه، لما انت بتستثمر على الشركه غير العوائد اللي ممكن تحققها كمستثمر، في امباكت ملموس من استثمارك في الشركه. تتفق مع الثلاثه دولت ولا لا؟ تسمح لي أزيد؟ زود بس، لا هتشيل وتحط. we are an investment company after all. we are. صح انا شركه رياضيه بس انا today we are an investment company and I'm investing. صح ولا لا؟ فيش احلى من الانفستمنت، الامباكت تاعه راح يمتد للجنريشنز. تقول لي كيف؟ قلت له رياضه ودرب جيتسو. انا بقول لك كيف. ال WHO World Health Organizations بيطلعوا ريبورتس على كل دول العالم وعلى كل المناطق. انت اكيد على درايه ان دول مجلس التعاون عندهم اعلى نسب الاوبيسيتي والdeath caused by dietary diseases. صح؟ عندك obesity dietary diseases. صح. دولتنا والامارات الحمد لله رب العالمين، الكويت والسعوديه على درايه بهاي الركائز الديتا اللي بتطلع من WHO. مظبوط. فاحنا بدوله الامارات العربيه ب 2015 بعدين كان من كل 10 death registered 7 are related للdietary diseases. شو dietary diseases؟ كوليسترول، ضغط، blood pressure، والاوبيستي. هدول الثلاث كيف بتعالجهم؟ what is the best معالجه؟ رياضه. انك تتحرك. الرياضه. فانت لما تساهم تحت قياده ورؤيه قيادتهم الرشيدي وكرمهم هيك مشروع، هذا لحاله له revolving fulfillment. شو يعني revolving fulfillment؟ احنا اليوم عم نساهم بتدريب احمد وفؤاد. انا عندي 4 اولاد، انت عندك ولدين. لما اكون انا بصحتي انا فيني اساهم
تربية أولادي أحسن، فيني أساهم بمجتمعي أسرع. فأنت عم بتساعد على تكوين مجتمع قوي. ما بعتقد في كتير شركات بيعملوا هيك. عارف فؤاد، احنا قلنا ان من تالت فاليو بروبوزيشن على شركات هو الامباكت او التاثير القوي جدا على المجتمع. اخر سؤال كنت المفروض اساله لك، انت اوريدي جاوبته، وانت جاوبته عشان هو فعلا هو جزء من البيزنس موديل وجزء من الفوكس بتاعك. هو كان السؤال هو ايه الرول اللي شركه بالمز بتلعبه في رؤيه العامه لدوله الامارات من حيث الصحه، اللايف ستايل والرياضه. انت اوريدي جاوبت ان هو اعتقد ده جزء لا يتجزأ من فيجن الشركه، من رؤية ذات الشركة، من رؤيه. وما غشينا أنا وياك، أنا ما لا كنت والله. أعرف هذا السؤال والله. لا والله. بس الحمد لله هذا يدل على صحة شغل، الصح اللي احنا بنعمله. بعتقد رؤية قيادتنا الرشيدي واضحة، بدنا الأحسن أو بدهم الأحسن للي موجود عندنا بالبلد. انا بقى كواحد عربي يعني انتمي للوطن العربي، نفسي كمان نشوف بالمز ليها تاثير على الوطن العربي كله، نفس التاثير اللي كان هنا في دوله الامارات. إن شاء الله بدعمك وشاشتكم ووقتكم، أنتوا عم تفتحوا لنا مجال جديد نوصل فكرة بالمز دي، ونوصل هال الاكسبيرمنت اللي نجحت بدولتنا لاي حدا تاني بده اياه. ان شاء الله. ممكن اقترح عليك فكره بروجرام، يا ريت. ان جزء من برضو البروجرام المدارس ان الطلبه تمتلك اسهم في الشركات المدرجه في بورصه ابو ظبي. يا ريت، انا كتير طلاب. لا، الطالب اللي بيتمرن ايه في بالمز وبالمز اثرت جدا في حياته، ايه. بيكون عنده القدره ان هو كمان يشتري اسهم بالمز. هلا الاسهم موجوده متاحه بالسوق، بس انت عارف في عندك سن قانوني للمستثمرين. ياخدوها اول انت ياخد والله زي ما انت ما جوجيتسو كان موجود. ايه الحاجه المبهره هنا ان احنا مش بس عملنا جوجيتسو، احنا كمان ادخلناه وادمجناه في القطاع التعليمي. صار جزء من حياتنا. believe me, جيتسو is a way of life. انت قلت العلام، الرياضه، الاستثمار. الاستثمار، فاضل بقى الاستثمار كمان يخش في الواي اوف لايف. ان شاء الله our next interview بيكون قدرنا نوصل هاي الفكره لشق من المجتمع اكبر. انت وعدتنا احنا نعمل بطوله رياضيه في المدارس، صح؟ done نوعي برضو الناس عن الاستثمار. 100%. طب فؤاد، انا انبسطت جدا جدا الله يسعدك، انا كمان. والله يعني انا والله فؤاد جاي من اجتماع بيجري وهيجري من هنا على اجتماع تاني. That's so true. That is very true. فوالله ده بس رح اشوفك بس اخلص. لا انا ما انت تفضلي، انا اول ما هتفضى هتلاقيني. في اي حاجه كنت عايز تقولها احنا ما اتكلمناش عليها النهارده؟ يس، انت ما حكيت عن شركتك وانا تقدر؟ بحر. ما حكيت، وانا للامانه بحييك على سلاسه الحديث وعلى اختيارك للاسئله اللي ممكن تنور شغلنا. وبحترم جدا انه ما جبت سيري عن عملك، بانه اذا بتسمح لي احنا بنكن لك كل الاحترام. and I did my research and I was an investment banker for many years and I was an auditor. فاحنا we like a perfection story. فانا بحييك على اللي انت عملته مع زملائك، لانه انتوا فتوا على اندستري الاكبر والاقدم، هو الاسلم، بس انتوا غيرتوا المعادله هاي. اسمح لي اني احييكم. لا، بما انه انت اخذت على عاتقك ما تحكي عن ثندر، انا رح احترم هذا، بس ان شاء الله المره الجاي خلي نقاشنا يكون عن انجازات. لا، احنا والله كل ايماننا ان المستثمر الفرد له حق ان هو يفهم الشركات الموجوده والفرص اللي هو ممكن يستثمر فيها، يعرف مين الناس اللي بتديرها وافكارهم عامله ازاي وخططهم عامله ازاي، وبعد كده انا اتيح له قدره الاستثمار فيه. يعني حضرتك كنت بتشتغل طول عمرك في انفستمنت بانكينج. نعم. كم من المؤسسات والناس دول الماليه العاليه اللي قدروا يكونوا ثروات من الاستثمار؟ معدودين. معدودين ولا كتير؟ لا، انت عارف كتار ليش احنا، بس we have to be fair. اسواقنا جديده. فلو اي حدا استثمر 2010 باي سهم مع كل الازمات وي kept it long he's doing well. خلينا نكون فير. 100%. بالعكس، ده كتير، احنا بنقول انه كتير. اللي بيضايقنا او اللي بنحاول نغيره ان ما يبقاش ده حقرا للمؤسسات الماليه او ذو الماليه العاليه، ان البني ادم العادي يبقى عنده هذه القدره. ومره ثانيه بتجبرني احييك، اقول لك ليش. في كتير من القائمين على
شركات الاستثمار كل أهدافهم إنه يجذبوا المستثمر المؤسسي. بس أنا وأنت عارفين بمنطقتنا المحرك الرئيسي للتداول اليومي مش المؤسسة، لأن المؤسسة عنده فترة معينة من الشهر ومن التدوير بالمحافظ it'll stop at one point. بس the big movers اللي بأسواقنا اليوم، بأسواق معك أسواقنا، بضل الريتيل حضرتك راجل بتؤمن جدا بالتاثير والامباكت ودورنا المجتمعي 100%. اللي احنا عملناه في مصر ونامل ان احنا نعمله في دوله الامارات في ابو ظبي، ان يبقى اكبر مستثمر في اسواقنا هو المستثمر المصري في مصر، المستثمر العربي في مصر، المستثمر الاماراتي في الامارات، المستثمر العربي في الامارات. يبقى عندنا دبث، احنا اللي متحكمين في اسواقنا، مش معتمدين على مؤسسات اجنبيه. احنا اكبر قوه واكبر مستثمر في الاسواق بتاعتنا. يعني هذا خط تاني بالحديث بدري، بس بحييك عليه، وأنا بساندك وبدعي لك بالتوفيق، ويا ريت هذا يتحقق. يا رب. شكرا جدا جدا. ثانك يو أحمد، ثانك يو. شكرا لك.